دلتا ماركتينج من الشركات الرائدة في السوق السعودي من سنة 85. شركة دلتا ماركتينج تعتبر من أكبر الشركات في السوق الرياضي. عندنا فيتنس سوليوشنز خاصة بالفلورينج، الايكويبمنت، اللوكرز، في different categories موجودة عندنا. بنغطي السوق السعودي في different regions. في عندنا المنطقة الغربية، المنطقة الشرقية، في عندنا المنطقة الوسطى. في كمان فرع قسم عندنا خاص بالكونسيومر أو المتطلبات المنزلية، الأجهزة الرياضية في المنزل. في عندنا معارض موجودة في جدة وفي الرياض وفي الخبر. براند سبورتس ارت ده براند بتارجتنج الهوتيلز والكوميرشال كلابس، الانديه والانديه النسائيه، الانديه الرجالي. سبورتس ارت في عنده تكنولوجي جديد خاص بالجرين، انه ممكن ما يستعملش كهرباء، انه هو ممكن كمان يولد كهرباء كمان، طاقه ذاتيه ممكن تستخدمها في نفس المكان او نفس اللوكيشن. ابرز العملاء في عندنا مثلا كقطاع الفنادق، في عندنا الانتركونتيننتال، حاجات زي الانتركونتيننتال زي الهيلتون والشيراتون، يعني الفايف فور ستارز موجودين بنشتغل معاهم. واحد عايز يفتح جيم، عنده مثلا تارجت معين او عنده ناس فئه معينه عايز يوصل لهم، فاحنا بنقدر نساعده ان احنا نديله تصور كامل عن الجيم، ازاي ممكن يكون في المستقبل عن طريق دروينج. ممكن ناخد رسمات المكان، نقدر نعمل ديزاين ليها وشكل ليها، تكون المعدات معموله ازاي، وفي نفس الوقت نبدا نعمل معاه استشارات. ايه اللي ممكن يهمه في السوق بتاعه، ايه اللي ممكن يهمه في الاند يوزر او المستخدم الرئيسي للزبائن بتوعه. لان احنا بالنسبه لنا ما يهمناش ان بس يفتح المشروع وستوب، لا احنا عندنا الرينوفيشن كمان بتاعه، عايزين الاند يوزر يكون مستعد ومبسوط بحيث ان هو يقدر يفتح فرع واثنين وثلاثه. احنا موجودين، الوكاله موجوده معانا ما اتغيرتش بقالها سنين الحمد لله. احنا المينتنس عارفين السبير بارس ايه المطلوب، عارفين ايه ممكن اي مشاكل ممكن يتعرض لها العميل، وبالتالي احنا الحمد لله يعني فريق الصيانه عندنا في خلال 24 ساعه ل 48 ساعه بيكون محلل الموضوع. شكرا مقاولون.com.